طيب أنت شفتي بولو؟ شغلت شوية شمع وخليت بولو جوا بالغرفة، هو هنيك. هارديك عمل كتير صفقات وأنشأ لحد هلأ كتير مصانع بنجاح. طيب بس شو اللي صار لحتى هاريش يحتفل بهيك نجاح صغير اليوم؟ أنا عندي إحساس إنه في خدعة. إذا بتريد ادخل من الباب الخلفي. نارين لو سمحت، فيك تساعدني لضوي البيت؟ بدي تشغل معي كم شمعة. بيقولوا إنه البيت لازم يكون مضوى بالليل. بلش من هون. ليش غطى الكاميرا؟ معقول يكون شافها؟ لا ما بظن، يمكن ما شافها. كتير منيح إنه ما اكتشف الكاميرا. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.